الزوجة ديالي اللي كانت مريضه وخرجتي ما خليتي ما قلتي فيها. مراتي رجاء سلسبيله، تحياتي. مراتي رجاء اللي ما خليتي ما قلتي فيها، باش وصلتك واتهمتيها انها كتخرج تفسد وتجي تخلص عليا الكرا، مع العلم انا ما عمرني كريتها يوسف الزروالي. امي اللي كنت قلتي عليها انها كتلبس سروال جين وكتخرج وقلتي عليها عاهره وما خليتي ما قلتي. واش كان كيصحاب لك الزروالي ان هاد الدعوات الناس غتمر لك مرور الكرام؟ واش كتضحك على راسك؟ غتقول لي انا كنت نهضر عليك، هضر عليا انا، شداك لامي ولا شداك لمرتي، شداك شكرا لكم كاملين. شداك لمرتي اليوم كتبكي وكتهضر وكتقول ولادك وامك وكذا، تاتا زعما امك راه مريضه. انت مرضتي والدينا وعيالاتنا قبل ما تمرض امك. الوقيته اللي كانت والدينا مرضوا بسببك، حيت ما تيعرفوكش وما كتعرفهمش وضربتي ليهم في العرض ديالهم، ما اتقيتيش الله ديك الوقيته. انت غير اللي كان ضدك او التي حقرتي على شي واحد وقال لك استنكر هذيك الحقره اللي كدير على الناس. شنو كدير الزروالي؟ كتخرج كتضرب في الاعراض ديال الامهات ديالو كيما درتي معايا انا، تهجمتي عليا وبقيتي ما خليتي ما قلتي في اللايفات. ولكن انا من هادشي كامل تنفكرك نهار تشفيتي فيا، لان تا انا عندي وليدات، تا انا عندي وليدات، وقلتي لي انا حرمتك من الخدمة، جراو عليك من الخدمة، ما تلقى ما تاكل، فهمتي؟ خرجت جاوبتك الزروالي، انا قلت لك شوف، عرفتي باش جاوبتك؟ شتي الفرق بيني وبينك الزروالي هو ان انا عندي ايماني بالله، انا عبد ضعيف فعلا، انا ما عندي لا خلصه لا خدمة، لا خدمة، ما كنقرص الحيط ما والو، وما عندي لا محسنين لا والو، ولكن عندي رب العالمين اللي خلقني قادر يرزقني، فهمتي؟ اليوم علاش كتبكي يا الزروالي؟ انت بكيتي ناس، بكيتي عيالات، بكيتي امهات. انا ما خرجتش بكيت، قلت لك يا الزروالي كاع ما تشفى فيا، راه انا بدراعي الا خرجت اليوم من هذه القهوة راه غنخدم في قهوة اخرى ريفيه وافتخر. تحية الريافه، ولا اظنك انت من ريافه ريفيه وافتخر اللي كتجاوبيني قبيلة وكتسبيني عند الزروالي. انا ما سبيتش الزروالي، الزروالي كان كيبكي يا ريفيه وافتخر، وانا غير فكرته قلت لي ان الله يمهل ولا يهمل، ان الله يمهل ولا يهمل الزروالي. كيما عذبتي الناس وبكيتي الناس وخرجتي في اللايفات وتعنصرتي على الناس وحقرتي على عيالات وبكيتي اطفال وبكيتي نساء محصنات، فهمتي؟ فربي اليوم تيخرج فيك البرهان باش دوك الناس اللي ظلمتيه في هاد البلاد هما اليوم تيرتاحوا، كيشوفوك في اللايفات كتبكي تيعرفوا ان ربي خدا لهم حقهم. Bonsoir لينا روز. فاليوم ما تلعبش علينا دور المظلوميه، فهمتي؟ فهمتي يا الشريف؟ اسيل انا كاع ما تنعرف المرحومة، ما تنعرفهاش باش نحقر عليها. سيري اسيل تلعبي. سمعتي الزروالي؟ حقرتي على امي حادة، مراة كبيرة كانت تقول فيك حسبي الله ونعم الوكيل. حقرتي على محبوبه امي حليمة والعريسات ديالها، فهمتي؟ كانت تقول فيك حسبي الله ونعم الوكيل. ياك تشفيتي فيا الزروالي اولدي بلا ما تعطيه قيمة. الله يحفظك يا لاله حبيبه الثقيل، الله يخطيك. شكرا لك على ال super chat، بارك الله فيك. والله لا يكفي والله، خيرك سابق. الله يحفظك، الله يخطيك. شكرا لك على ال super chat ديالك، بارك الله فيك. شكرا على الدعم ديالك، الله يعطيك الخير. اكيد راه كيما كاينين الناس اللي كيعاونوا الزروالي باش يأذي الناس وباش يحقر على الناس. الزروالي كان تيقول لك انا هو صعصع ديال اليوتيوب ديال المغرب، كيشد العيالات ما كيخليش في الاعراض ديالهم وفي الشرف ديالهم. واش انا امي كيعرفها الزروالي؟ ما كيعرفهاش. شوف انا واش عمري سبيت لك امك الزروالي؟ قدرش انا نسب امك، بعيدة عليا امك كل بعد. مراتي امراة محصنة، واش كيصحاب لك ربي غيدوزها لك ولا؟ زائد ابتسام القصر الكبير اللي غنهضروا عليها اليوم. جمانه تحياتي، مرحبا اختي جمانه. سناء تحياتي. تشفيتي فيا وشكون دابا؟ انا الزروالي حي ارزق، انا حي ارزق من الله اللي خلقني. شفيتي في جمال، كون بقيتي معايا ما تمشيش للفرقة الوطنية. شوف بنادم كيفاش كيقول، كون بقيتي معايا ما تمشيش للفرقة الوطنية. اني الباهي مرحبا بك. كيما كاينين الناس كيعاونوك الزروالي على الشر، كيما كاينه ريفيه وافتخير وبزاف اللي تيعاونوك على الشر وتيعطيك الفلوس باش انك دير الشكايات. كاينين الناس اللي كيعاونوا ولاد الناس واللي قلبهم طيب، فهمتي؟ كاين السي ماجد المغربي ما تيبغيش الحقره، كاين السي دريس الزياني اللي جا عندي حتى للدار غير في هذا الصيف، هو وليداته اول مرة نتلاقى به وكان ليا الشرف، شرفت به هو ووليداته ومرته. كاين الحبيبة الساقي تنعرفها غير في اليوتيوب، الله يحفظها والله ينجيها والله يخلي ليها صحيحتها، فهمتي؟ فاليوم ما تبكيش الزروالي، انت حقرتي بزاف ديال الناس، انت تشفيتي في الناس وانا ما تشفيتش فيك. دخلت عندك ال live ديالك الزروالي كتبت لك ما تبكيش، بقيتي فيا ما تبكيش ارجوك، وكتبت لك الزروالي انه ربي يمهل ولا يهمل. بشرى الجرماني تحياتي، كتبت لك ان ربي يمهل ولا يهمل. انت حقرتينا واحد الوقت، انت حقرتينا الزروالي وعندك كذا وكذا، علاش كتبكي يا الزروالي؟ ريفيه وافتخر عوض ما تجاوبيني وتسبيني وتقولي لي كتشفى، انا ما كنتشفاش، حيت انت ملي كان كيتشفى فيا وكيكركر نهار فاش هجم عليا وما وقع ليه والو، شي مشكل، ربي كبير، كاين ربي، كاين الله عز وجل، فما وقع ليه والو كنتي كتعطيه ال super chat وكتضحكي. حيت علاش؟ حيت كيتشفى فيا، حتى انا عندي وليدات، حتى انا تنخدم على دوك الوليدات، حتى انا كنت نضرب تماره، ولكن انا ما بكيتش. ومرة اخرى ريفي افتخر شري ليه باكية كلينيكس باش ما يبقاش يشد غير كلينيكس واحد يمسح به نيفو ويمسح به عينو، فهمتي؟ انت حقار الزروالي. تصور اليوم انت في فرنسا وما قادرش تدخل المغرب وما غتدخلش، فين مول التحاليل اللي كنتي كتحلف ان الزروالي غيدخل المغرب في الاخر شهر 9، في النص ديال شهر 9، فين كان مول التحاليل؟ ها هو قال لك الزروالي ما بقيتش داخل المغرب. واش غنوض ندخل المغرب الزروالي؟ ما ظلمك حتى واحد. سعاد اورغانزا تكرفستي عليها، سعاد اورغانزا تكرفستي عليها الزروالي. انت ما كتطلبش حقك الزروالي، انت كتكرفص على الناس في اليوتيوب وكتشهر بهم. كما تدين تدان الزروالي. اليوم كتبكي بكاو الناس قبل منك. الله يحفظك يا منى جاد. اليوم كتبكي بكاو الناس قبل منك الزروالي. بكيتي الناس وكنتي كتكركر وكتلدد لان الناس كيبكيو. اليوم وليتي كتبكي. واش الزروالي ما يجيش واحد النهار وتراجع الضمير ديالك وخاف انت هارب وما غاديش يجيبوك وبزاف د الامور؟ انا لا بيوتي مرحبا. علاش عمرك الزروالي ما قلتيش امي حده ظلمتها، مي كمال فلوغيوس السرباي ظلمتها، مراتو ظلمتها، امي فاطمة ظلمتها، اورغانزا ظلمتها، انت كاع هاد الناس ظلموك. اليوم العدالة تتحقق الزروالي. مع فاتن مرحبا بك. وجدي حر، وجدي حر، كتعرفي وجد، كتعرفوا وجدي حر، راجل جميل باري الله يرحمه ويرحم جميع امواتنا المسلمين، اللي استضفك في فرنسا في اوروبا، استضفك في دارو، كنتي كدير لايفات في دارو، كيخلي لك دارو وكيمشي لوجدي حر مسكين، وتصور مات. اكيد تحية الاخت سعاد اورغانزا، تصور وجدي مات وبقيتي كتدعي عليه وهو مسكين تحت التراب، كتقول راه ربي، راه ربي، راه كيحرقك الوجدي. لان اذكر امواتكم بالخير، يعني ترحم عليه على الاقل. عقلتي يا الزروالي. اليوم كتبكي وكتقول ظلمك الوكيل، ما ظلمكش الوكيل. واش انت بغيتي دير الزروالي شي قانون ديالك في المغرب بوحدو؟ راه شكاية ملي كيحط بك شي واحد شكاية راه انت ظالمو. الا كنتي دير في حالي انا، دير في حالي الزروالي ملي كتصيفط ليا الناس يشكيو بيا وانا كنمشي كنواجه الولايه. دير في حالي الزروالي ملي انا كتصيفط ليا الناس يشكيو بيا وكتبقى تحرض الناس، اولا باش هاد الناس اللي كتصيفطهم انهم باش يرضيوك، انا كنتواجه معاهم، كنمشي كنمتثل لولايات الامن. ام سوسو تحياتي، الله يحفظك. سمعتي؟ انا الزروالي كنمشي لولاية الامن، ما كنبقاش نخنن ونبكي، والحمد لله انا ما ظالمش الناس. انا حتى في بوعويس مونيا تحياتي، انا كندافع على بنات بلادي اللي انت قهرتيهم وما خليتي ما درتي فيهم. انت الزروالي قهرتي بنات بلادي، يكونوا كيف ما بغا يكونوا، هادوك بنات بلادي كيما بغا يكون، شتي كيما بغا يكونوا في نظر الناس لا يهموني، انا كيبقاو بنات بلادي وظلمتهم وقهرتيهم. الضحى نجاة تحياتي، احلام روتردام مرحبا بك. قهرتيهم وانا تندافع، هذا هو الذنب ديالي انا، هو انك انت حقرتي على بنات البلاد اللي لا حول ولا قوة لهم، وانا دافعت عليهم، بقى فيا هزني النفس وبقى فيا الحال. اجلوا الحكم حتى انا غنشرح لكم شنو وقع اليوم، فهمتوا؟ بقى فيا الحال. فشنو غادي دير انت الزروالي؟ غادي دوز ليا انايا البكاي اليوم، بكي وعاود بكي. شتي انت عمرك الزروالي، انت ما عندكش ضمير. نزاع علاوي الشريف تحياتي، انت ما عندكش ضمير الزروالي، فهمتي؟ ما عندكش ضمير الزروالي، وعمرك غادي يحيا لك الضمير وتقول شي نهار ظلمت شي واحد. انت دائما كلشي ظالمك، حتى شي واحد ما ظالمو. نهار منيسي مرحبا بك، امينه العمراني، مهدي مزودي مرحبا خويا. اليوم كانت الجلسة الاخوان الخوت، اليوم كانت الجلسة هاوس موس تحياتي. ياك سعاد اورغانزا متابعه، انت اللي داعيها الزروالي ومتابعة، ياك سعاد اورغانزا ما كتضربش في وكلاء، رغم ان سعاد اورغانزا دارت ليها مذكره بحث وضربوها ب3 المليون كفالة لضمان الحضور. واش في اخبارك الزروالي ان سعاد اورغانزا الجلسة ديال اليوم كان بامكانها ما تحضرش، لان الجلسة السابقة حليمة معروف مرحبا بك، مرحبا بالجميع اللي كيتفرج في السطح، اللي كيكتب معنا، اكيد سلسبيله مرحبا بالجميع. حنا ماشي ظالمين، انا غير تنفكرك الزروالي، تنفكر ريفيه وافتخر ديالك اللي خارجه كتسبني، فهمتي؟ اللي خارجه تتسبني جالسة كتكتب لي، انا كاع ما تنعرف هذيك ريفيه وافتخر، وما غنسبكش ريفيه وافتخر، غير خليك اللي فيك يكفيك، الله يعفو عليك، الله يشافيك. سمعتي؟ بوعويس مونيه تحياتي، مرحبا اختي العزيزة. بيتر لوستيج، انت حقرتينا، حقرتي الناس وحقرتي بزاف ديال العيالات، وربي اليوم تيخلصك. راه انت خصك تكون اليوم عبره لاي واحد كيطغى بالفلوس ولا بالمحسنين ولا بالمشاهدات ولا بالقناة ولا انت طغيتي. سعاد اورغانزا ياك هي اللي متابعه اليوم، سعاد اورغانزا اليوم انت اللي داعيها، راه ماشي هي انت المشتكي، هي مشتكى بها. ما علاش ما سعاد اورغانزا ما خرجتش ضربات في الوكلاء وما خرجتش ضربات في القضاء؟ سعاد اورغانزا اللي تلاقيتها نهار كتبقى بنت بلادنا، فاتحة تحياتي، فاتحة عادل، كتبقى سعاد اورغانزا مسلمة وافتخر مرحبا بك، تتبقى بنت بلادنا، تتبقى امراة مغربية. ناديه، ناديه مرحبا خالتي، ما خليتي ما قلتي عليها، امراة محصنة مزوجه، تحية للزوج ديالها السي نبيل، انا اللي كان ليا الشرف تلاقيت معاهم، الله يحفظك يا علاوي. والله ليلى ما خليتي ما قلتي سعاد اورغانزا، وكاع الناس كيتفرجوا، كلشي كيتفرج. علاش؟ لانك حقرتي على يسرى بنت بوكريشه. سعاد اورغانزا جات بغات توقف مع يسرى لانها قاصر، ومن حقها توقف مع يسرى، ياك حنا مسلمين، ياك حنا من راى منكرا فليغيره. انت راه ما خليتي ما درتي اليسرى قد بنتك، حتى يسرى تكون خايبة، تكون باسله، تكون مفرعنه، تكون كيف ما بغات تكون، انت ظلمتيها الزروالي وما خليتي ما قلتي عليها هذيك البنت وقهرتيها. OK. واليوم يعني منين جات سعاد اورغانزا كامراة مغربية هزتها النفس على بنت مغربية وبغات توقف معاها، شنو درتي انت؟ ما عجبكش الحال، انت كتبغي تطحن بنادم. الله يحفظك يا رفيقه، الله يخطيك لينا الشرف حنا رفيقه، فهمتي؟ راه انا نقولها لك، راه يسرى واخا تكون كيف ما بغات تكون، ما عندكش الحق تظلمها، وما خليتي ما درتي لديك البنت. وسعاد اورغانزا ماشي تلاحت عليك، انت حقار، انت كتحقر على الناس وحقرتي على يسرى والناس ما عجبهمش الحال. سعاد اورغانزا كانت عندها الشهامه والجرأه، جات وقفات مع بنت بلادها، وقفتك عند حدك يا الحقار. ما كاينش شي ملف الزروالي ما دخلتيش ليه، قلتي كدير الخير، اش من خير تدير؟ تتكذب على الناس. قبيلة كتقول لهم انا كنت كان غادي لازيلال تيصونيو عليا البوليس، واش ما حشمتيش؟ انت ما كنتش كنتي غتمشي لازيلال وكيصونيو عليك البوليس. انت الزروالي كنتي كدير لايفات وكتسب الناس، انت ضربتي في شرف ديال الاطفال، في نسب ديال الاطفال صغار بدون رحمه ولا شفقة. اليوم العقاب الزروالي، ربي يعاقبك في الدنيا قبل الاخرة باش تعرف ان القدرة الالهية. راه شوف، راه اللي ظالم الله يرحم عبد الواحد البهجة والله يسامح ليه، هذا الشيء اللي كاين، الله يرحمه ويغفر ليه ويسامحه. هذاك السيد البهجة ما بينيش وبينه انا ماشي مشكل، الله يرحمه ويغفر ليه ويجعل مثواه الجنة، كيبقى مغربي كما بغى يكون الحال، فهمتوا؟